كل مرة تموت بال boss لازم تسوي هذا elevator ride. سامي. اوه يا الله، ايش صار؟ ويو. شنو؟ شخصيتك راسه يطلع من ال hood، هيك من تدير وجهها ال hood يبقى بمكانه وبس راس شخصيتك يفتر، ودا تسوي glitch out منه. Why؟ ايش كذي؟ عمل لازم الكتلة من اول مرة على هالمصعد الطويل الجايف والتنين الجايف. حسن؟ هاك تشوف ال cutscene. حسن. I have done the forbidden. حط هذا ال buff على روحك. I have done the forbidden. شغلت المصعد. هسه عرفت لوحدي وهذا الفرد شي ما وحدي. حتى نص السيف اللي انا عندي. انتر فوق، انتر فوق. يلا طيب، 5 دقائق على ما اجيك. ضل عايش. ضربه. ضل عايش. ضل عايش. فايتو. Never give up. Boss يباوع عليك. Fight back. Fight back. Wake up. Fight back. Fight. يلا هاي، يلا نزلت، شغلته من جديد، دا اصعد، دا اصعد، دا اصعد، دا اصعد. ضل عايش. سوى ضربة يومية على قد الغرفة. ضل عايش. تخيل بس ادخل غرفة ال boss اموت. لا يوي. Fight back. Fight back. يا شنو؟ قام يسوي spam بضربة ال AOE. ارجع سوي لها spam. ايش قد دمجته حسن؟ هواية. ما لك حق تحكي ابو المصعد. رجع. هاي الحركة اذا يطخ. I am here. ارجع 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 ارجع. هاي الضربة AOE one shot. او ما يبقي لك شوية من وجهك. يا الله اللاقي بال boss محمد. ما ابي ذاك. مو انت ال host حضرة جنابك. ايه تسجيلات ما ابي ذاك. والله دي يصفون صفقات مال مطي يمي. شلون ضربني وانا صفهم؟ هاي شنو هاي شنو magic magic باك level منك. نزلك level، نزلك level. نزل level. حيل ما يصير له bleeding؟ يا ولد اشياء خطر. هاي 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 ممكن heal؟ حمد ما انتظرت من مصعد سنتين عمود اشوف هال performance. What? It was good. For a retard. لا دخل.